اليوم نباتوا هنا، اليوم نقطعوا هنا، اليوم ناكلك انت، اليوم ناكلك كل ما تقاومش. لا كراس كراس طاسيلتك. بغيت تاكلني لا بعيشه زينة ما برويط ما كسبتهاش في حياتك. تبرادي تبرادي. ريحو كيجي حمار تكبي فيه حمار. خصني بقرة نركب في سيدي. ما جيتيش بقرة وكرة بقرة ولا الوطن. ايش؟ نوض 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 نوض، خلينا لك تولد كيما شي ريشو. نوض. شو غادي انا نوض نولي كي شي ريش والريش هي ما بالي. سيدي بني قلت لك نوض. لا باغينا نفطرو هنا. بان لي باغينا نفطرو هنا. ريش. طلعي يا الحمامة طلعي. وراك طالع وراك طالع، حسبني طاكسي. انا طلعت الحمامة. طلعت الحمامة والقمري باغي يقعد هنا. واش كتبان اخويا؟ شوف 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 اللي يجي لي بريس وصلنا غاية. انت شوف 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 باع ورا عليا. بصح نديك واحد المنام البارح اخوسي خويا. بابا منام ماشي قلبي ولادي. وش هي اخوسي خويا؟ خاصني واحد يكون طيارة في التفسير. انا فسر اخويا نطير طير في المنام، غير احكي لي منامك وراني هنا. نمت روحي عريسه اخوسي خويا. وقف في بلاصة على عريس الله الله وغاشي مدور بيا. وحدايا اللي خلعتني بزاف انايا، حدايا منا حمامه ومنا كلب. هذا منام ساهل، هذا نافس ساهل، معناها شوف وكان الطير كيما الحمامة وتبات تسبح كيما الكلب. هاب هاب ويا عمار راك متزوجة. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. نجم كل الزيتون نورمالمون تزيدني شامية وتزيدني شوية طايب وتزيدني زامية حسبيها على حسبيها. 205. شحال قلت لي؟ 205. 205؟ واه انا قلت لك عطيني كاع هادو. انت جبتو بيدي. انا عندي غير 2005. انا غير نبقى خادم ليك. عندك السكر؟ عندي برينا، عندي السكر. الله يشافيك. بصح البارح درت لي واحد المنام اخوسي خويا. السلام عليكم. بابي خوتي زكي حيد بزاف بزاف كاع l'équipage تاعنا les frères. ماشي شابه. لا لا بسمة يشكركم بزاف بزاف بزاف.